عليكم ومرحبا بكم في قناة عرجونه اوز اوز اب. وما هو اليوم واش عندنا؟ يا ودقدق يتوحم، جاب لنا كبده وقال لي ديري لي كبده مشرشمه كيما مشرشمة؟ ديريها. مشارم. هي مشارم. ليه تضحك هذا؟ هذا شنو؟ هذا بيض الديناصور. هذا خلي راح نديرو في السلطه. نبداو بالكبده هنا. انا قد ابطري الكبده. واحد رطل هكذا تاع رطل. الكبدة. وهنا قد حبه. هنا زوج حبات وعينك حبات. هي ميزانك. عينك المراة الفحله دير بعينها دير كلش. ديروا الثوم، والثوم على بالك ليه درتو هكذا؟ وراهي هذه لا درتو هكذا جليل. حنا نشتيوه هكذا، ما نشتيوهش مرحي. كمون، فلفل كحل والحمار، surtout الكمون، بازيولي على الكمون، طماطم تزيد البنه برك. تا شوية زيت ها. زيت. واحد ربع مغارف هكذاك. ربع مغارفه. ها هات لازم نديروا لها الملح، وكون نديروها مالحة رانا نزعكم. تخلطوا حتى تنشف من الماء مرة باش تقليوها، باش ديروا لها شوية زيت. يخلط يا سيدي معايا، قاعد غير تصور. خلط، عندك تقيس الفوره، خلط بشوي برك. نزيدوا لها شوي معدنوس، نزيدوا لها شوي كاس ماء. كاس ماء. كاس ماء هكذا وخليوها. هاي هنا طابت la sauce، نزيد لها la sauce. اوه. على بالك الطماطم هي طايبه والكبده هي طايبه، تغلي شوية برك، بقبق. بق. بق وطفيو الغاز. بق بق يا جماعه، كاع في les commentaires بق بق. دارت بق، زيدي بق، زيدي طفي. ومن بعد واش نهي؟ اوه معدنوس. الله، السلام عليكم. وندي ولاد دك تراي ذوق ما عنده ما يهضر يا هيا let's go. هاك هاك يا سيدي، شوف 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 المتعة وعلمني بويا، كولوا مدنا رايك على 10. شنو هذا؟ هذا الريجيم تاعك برك. هذا شنو؟ بازيلي بيض الديناصور. هذا تقول بيض تاع موريتانيا، تاع الوز تاع موريتانيا. روح زيد، روح اعطينا رايك، اعطينا رايك. قولي بنينه والله. شنو؟ شنو؟